مثل ما تشوفون هسه بالشاشه عندي البراش على شكل تون مال الميوزك، شلون راح نسويه وشلون نختار الصوره وشلون نعرفها، كل هاي الامور ظلوا وياي. شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم الدرس مالتنا عن تصنيع البراشات داخل برنامج أدوبي فوتوشوب 2021. واهم خطوه بهذا الموضوع انه ناخذ الصوره ونعرفها داخل برنامج الفوتوشوب ونستخدمها كبراش او نستخرجها ونستخدمها بغير برنامج او بغير مكان. ومبدئيا نحتاج نروح على ملف جديد بالفوتوشوب نسويه بهيجي هالشكل، ونروح على موقع اسمه ايكون فاوندر، نختار من عنده البراشات او اي موقع بايكون او صور. راح نروح على الموقع مال ايكون فايندر مثل ما تشوفون، ونختار الايكون مالتنا او نختار الشكل اللي نسوي عليه البراش او الشكل اللي نريد نسويه براش، ومن هذا الموقع نختار اي تون احنا نريده وليكن هذا تون ونسوي له داونلود. طبعا معلومه مهمه انه لازم يكون للملف SVG او PNG، لانه الJPG هو يعني راح ياخذ الخلفيه اللي وراه، وطبعا بالتالي ما راح تحصل على كواليتي عالي بالبراش، لذلك انا استخدم SVG دائما، وعندي خيار انه احمله PNG وعندي كل القياسات، لكن الافضل هو SVG دائما وابدا. بعد ما تم التحميل ناخذه بهالطريقه ونخليه في الارتبورد مالتنا مثل ما تشوفون، او نروح على فايل ونقول له بليس فايل، نخليه نروح على فايل ونخليه بليس فايل بهالشكل، ونروح على فايل داونلود ثاني ونختار الاس بي جي تكون على شكل HTML بهالشكل، وراح تطلع لنا مره ثانيه مثل ما تشوفون. بعد ما ضفنا الصوره بمكان العمل مالتنا نروح على الريكتانجل مال كي تول ونحدد تحديد مستطيل على المكان اللي نريد نسوي عليه البراش، ونروح على قائمة إيديت ونقول له define brush proceed بهالشكل، ونسمي البراش مالتنا A1 أو A2 حسب التسمية اللي نريد نحفظ بها البراش، ونضغط أوكي بهالشكل. وبعدها راح نروح على كنترول دي نلغي التحديد، ونروح نلغي اللايرات اللي ضفناها أو الصور اللي ضفناها بهالشكل، وصار عندنا البراش كامل نقدر نستخدمه بهالشكل مثل ما تشوفون. لكن حتى نسوي له كوستم يكون اجمل ويكون احلى وفي فائده، نروح على كوستم براش بهالشكل، ونروح نسوي السبيسنج مالته ونقلله، ونروح نسوي له جثة مثل ما تشوفون، ونروح على الدايناميك كلر ونضيف له كلر دايناميك بهالشكل، ونروح سكيلرينج ونباعد المسافات بين الصورة وصورة، لأن البراش هو تكرار صور مثل ما تشوفون. وبعدها خلينا نروح نضيف لاير جديد ونسوي عليه البراش مثل ما تشوفون، صار عندنا البراش كامل هسه نقدر نستخدمه ونقدر نغير اللون مالته طبعا، واللي هنا سوينا البراش. لكن إذا أردنا نستخرج البراش كل اللي علينا نضغط كليك رايت بهالشكل، ونروح على علامة الضغط ونضغط على اكسبورت سيلكتد براش بهالشكل مثل ما تشوفون، ونخزنه بالملف اللي نريده ليكن A1، وحصلنا على البراش نقدر نستخدمه بأي فوتوشوب ثاني أو أي حاسبة ثاني. ونفس المكان نقدر نروح نضغط امبورت براش ونختار البراش مالتنا وليكن A1 بهالشكل، ونضاف البراش مرة ثانية. وبهاي الحالة عرفنا هذا الفيديو شلون نضيف البراش، شلون نصدر البراش، وبنفس الوقت شلون نصنع البراش. وأنا أشكركم طبعا على مشاهدتكم لهذا الفيديو. أي استفسار عندكم، أي سؤال حول دورة الفوتوشوب أو أي موضوع تريدون أسوي فيديو عليه يخص التصميم، اذكروه بالتعليقات. وتحياتي لكم، سووا سبسكرايب لايك، أشوفكم بالفيديو الجاي.